السلام عليكم ورحمة الله. معاكم الدكتور محمد رجب، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. معادنا دلوقتي مع الجزء الخامس من سلسلة علاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. اتكلمت في الأربع أجزاء اللي قبل كده عن أسباب الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال والرضع، وهي المضاعفات اللي ممكن تحصل من استمرار الكحة والسعال عند الأطفال والرضع. واتكلمت في الجزء الثاني ايه هي الأعراض الخطيرة اللي ممكن تكون موجودة مع الكحة عند الأطفال، ولازم ساعتها حضرتك تاخدي طفلك تكشفي عليه فورا. واتكلمت في الجزء الثالث عن علاج الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال الرضع أقل من عمر سنة. واتكلمت في الجزء الرابع عن علاج الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال فوق عمر سنة. ومعادنا دلوقتي مع الجزء الخامس اللي هتكلم فيه ازاي تحمي طفلك من الكحة والبلغم، فتابعوا معايا الفيديو للآخر. رقم 1، عسل النحل. ضروري حضرتك تستعملي عسل النحل باستمرار للأطفال طالما طفلك في عمر السنة. عسل النحل ده تديهوله أكل، أو حضرتك تعملي سوائل دافية وتحليها بعسل نحل، أو حضرتك ممكن تعملي عصاير وتضيفي عليها عسل النحل. فعسل النحل من الحاجات المهمة جدا اللي تحمي طفلك من الكحة والسعال والبلغم. رقم 2، ابعدي طفلك عن الأماكن المزدحمة، وعودي طفلك لو ماشي في مكان فيه أتربة أو دخان يغطي الأنف بتاعه عشان لا يصاب بالكحة أو بالسعال. رقم 3، ضروري طفلك ياخد تطعيماته في ميعادها، تطعيمات أساسية أو تطعيمات إضافية. ومن أهم التطعيمات اللي الأطفال تاخدها تطعيم الإنفلونزا الموسمية اللي بيتاخد كل سنة في بداية فصل الشتاء. فمهم جدا طفل ياخد تطعيماته في ميعادها سواء أساسية أو إضافية. وأهم حاجة في التطعيمات الإضافية تطعيم المكورات الرئوية وتطعيم الإنفلونزا الموسمية. رقم 4، ممنوع نخلي فيه حيوانات أليفة في الغرفة اللي الطفل بينام فيها، سواء طفل رضيع أو طفل كبير، لأن ممكن الطفل يكون عنده حساسية من الغبار بتاع الحيوان ده، فممنوع نخلي الحيوانات دي تنام في الغرفة اللي طفل بينام فيها. رقم 5، السوائل الدافية الكتير والسوائل بوجه عام. عودي طفلك يشرب سوائل دافية كتير، ينسون، نعناع، جوافة، تليو. الحاجات دي كلها بتنقي صدر الطفل، ويحبذا نحليها بعسل نحل مكان السكر لو الطفل فوق السنة. عودي طفلك يشرب شوربة خضار، شوربة لسان عصفور، يشرب عصاير كتير، ويشرب حاجات فيها فيتامين سي أو مأكولات فيها فيتامين سي. دي أهم المأكولات وأهم النصائح اللي نقدر بيها نحمي أطفالنا من الإصابة بالكحة والسعال والبلغم. وده كده الفيديو بتاع النهاردة، يا رب يكون مفيد ليكم. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زرار الجرس علشان يجيلكم تنبيه بكل الفيديوهات الجديدة أول بأول بإذن الله. ومعادنا إن شاء الله في الفيديو القادم مع الجزء السادس والأخير من سلسلة علاج الكحة والسعال عند الرضع والأطفال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.